القنوات المتآمرة علينا. زعما الصراحة كتبقاو فيا، درنا لكم خدمة بزاف، خدامين معايا بزاف، عرفتوا ورقة وستيلو راه صعيب الحال. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. ولكن يا ريت لو كان كنتو كتشدوا ورقة وستيلو وكديروا داكشي اللي كاين، كتقولوا كتكتبوا. غادي نجيب لكم اليوم واحد الفرشة وما بعدها فرشه، داك بانو خراره. خلاص خلاص، بلا صياح أرجوكم، بلا صياح. الوضع relax خلاص، أدري إني ساحب. الوضع relax relax، خلي الوضع relax خلاص. داك العاهره. خارج خوالك، الله ينعل سلعه، كنس ديال الكلاب، تريكه ديال المساخيط، الله ينعلو كنس، خارج خوالك، لطيف لطيف. اللي تهمتني انا، دايرة فيديو قالت لك انا سبق لي دوزت الحبس وكنت عاهره. نحط انا السجل العدلي ديالي وحطي انت السجل العدلي ديالك. انت كتشوفي هادي والجنون كيشهدوا قدامها. العفريته هادي اللي كتشوفي فيها، اللي مطرطقه عينيها هادي، ضحكي تهجري، شوفي فيا، الله يعطيك العمى. الا كنت انا سبق لي دوزت الحبس، نحطو بجوج بينا السجل العدلي، ولكن انت ما تقدريش تحطي السجل العدلي ديالك. باش ما كتقبليش الواقع ديالك والماضي ديالك. ملي قلت لك انا الحقيقة ديالك عاد خرجتي سريعة، دايرة راكي مدوزه الحبس ومدوزه على الفساد، شدوك في دار مع الرجال. ايوا لا، غير الحبس هو اللي غدوزيه انت، اما بانوراما راه بزاف عليك. على العموم راها محترمه راسها ومحترمه العائلة ديالها، ما كنشوفوا عليها حتى حاجة في اليوتيوب. كيتك انتي اللي الشوهه فين راه وصلت. ما تقدريش تحيديه، هذا ماضيك قبلي بيه. اما انا ما عمرني دوزت الحبس الحمد لله، وما عمرني كنت في شي دار الدعاره، وما عمرني كنت في شي ديسكو ولا بار. اللهم لك الحمد، كنفتخر بالماضي ديالي. ويناري وراسي ومخ راسي يا امي، انتي فين غنعطي راسي؟ غنقولوا لك راه فيك، الله يعطيك رقدة امي. وانا كنعطيك الضوء الاخضر، سيري فتشي في الماضي ديالي وشوفي واش غتلقاي شي حاجة. واصلا لو كان كنتو لقيتو شي حاجة ما كنتوش غتزقلوها، ما كنتوش غتبقاو حتى لهذا الوقت عاد تقولوها حقا ما حقا. دوزت الحبس. انت مالك سير تشوف فيا انا مالك اش؟ ما عرفت ربي فاش من تبقى في جهنم غادي يحطك، واش في الفوقي ولا في السفلي؟ امي ها انت جاي السفلي. الحمد لله بنت دارنا. Enchanté, mesdames. يا ويلي داوي معانا بالفرنساوي، انا رانا مجوجه. انتي مدوزه الحبس وانتي مدوزه على الفساد والعهر وشدوك في الديور مع الرجال. هذا واقع حنا مامنين به، ما تقدريش تغيريه لينا ابدا. كي قهرتيني الله يعطيك قهره، يا كي عذبتيني الله يعطيك العذاب الاليم. اجي نقول لك اللي شاده معايا الورقة وستيلو، انا نقول لك واحد الحاجة باش نوري حقيقتك للناس. انتم صحاب لكم اي حاجة كتحطها راها صحيحه، راه هي كنطلع الادسنس، كنطلع الادسنس بالكذوب بالتلفيق بالتزوير. ركزوا لي على التزوير. انتي طلبتي منهم يركزوا على التصوير، انا غنطلب منهم يركزوا غير فين مخبيه دانون. واش باقي شي حد السريعة كيخبع دانون في بيت النعاس؟ باقي شي حد كيحط الماكلة في بيت النعاس؟ مني ما نمخبعاها، ما كاينش الثلاجة، ما كاينش الكوزينة، ولا خايفة من الربايبات. هادو هما كنعاملهم مزيان، هادو هما كيعيشوا احسن من اللي عايشين مع امهم، هادو هما انا شريكه ليها وهي ضره ليا. حشومه كاع. باقي شي واحد في هاد الزمان هذا باقي شي واحد كيحط الماكلة في بيت النعاس؟ غادي نحط لكم دابا السكرينات ديال المقال الاصلي. هي حطت واحد المقال، هي حطت واحد المقال وكتبت. بالي انا نوريكم، وديك الساعة نحط لكم سكرينات تجيب تاكدوا باش ما يصحابلكش غير انت اللي شاده ستيلو ورقه. حنا بعدا كنشدوه على عارفين على من كنشدو ستيلو ورقه، ما كنشدوش على الكذوب. وتلم القرد على النسناس، قعدوا يجيبوا في سيرة الناس. حيت ما محتاجينش للكذوب. شوفوا شنو كاتبه وات اللي تهموني. ويلي، ما حشمتيش قول لي في هاد الهضره؟ ها حنا هاي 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 هاي. هي بالعمى انها تامرت على بوكريشه. تبعوا السريع القادم. صادم الفيديو بعد قليل نايضه يحيى القضاء المغربي. اليوم نحط النقط على الحروف ونفتحوا رئيسه العصابة ومن معه، كلشي بالدليل. قالت لك زعما كلشي بالدليل. اخبرك بان رئيسه العصابة هي اللي انت، هي رئيسه العصابه، انت اللي دايرة عصابة علينا في اليوتيوب باش تحيدينا حسدا منك وغيره على المشاهدات اللي كنجيبو فقط. انت هي رئيسه العصابه. لو كنت انا رئيسه العصابة ما غتلقينيش في داري معززه مكرمه. وشكون اللي كيتامر؟ واش انا ولا انت؟ انت اللي كتامري دون وجه حق، انت اللي كتحقري على بنادم وكتظلميه. ولكن يجي لك يوم، يجي لك يوم ودن عليها، الله اكبر، يجي لك يوم ونهارك ما بحال العنوان ديالو حطاتو هيسبريس، والعنوان ديالو حملات على مواقع التواصل الاجتماعي تثير قلق الجسم القضائي في المغرب. هي حطاتو زعما راه حملات على مواقع التواصل الاجتماعي زعما عليا انا، لكن ملي كتدخل المقال الاصلي باش تشوف شنو هو، انا نوريكم المقال الاصلي على من كيهضر، تشوفوا المحركه الكذابه، باش تشوفوا الكذابه كي دايرة الخدمة اللي كدير خدمة الشيطان. تقراو على خاطركم تشوفوا كيفاش كيحرفوا، كياخذوا المقالات وكيحرفوهم صالحهم هما باش تعرفوهم او ولاد الكلاب وعصابه. غنحط لكم السكرينات ديال هيسبريس المقال الاصلي شنو كيقصدوا به. هما كيقصدوا بان حملات وقعت على في التواصل الاجتماعي. علاش وقعت؟ على واحد الحادثة وقعت في الجديدة بسبب تجار المخدرات. هزتها هي غير هزت غير la partie، ما هزتش la partie كاملة، هزت غير partie البداية وحطاتها على اساس تكون حمله عليا انا. ولكن على من؟ اللي الله يعز جنود الخفاء اللي خدامين معانا، اللي واقفين معانا. عطات الدنيا بالقدم تصارت الصولة بالخدم، ترعاوين ولاو خياله. كاين اللي كيخدم معاكم ولكن كيخدم بالحق ماشي بالكذوب كيما كتخدموا نتوما. يلا تلاحي. تصدق انا من اول ما شفتك، اول ما هليت عليا كده، كان نفسي اقول لك حاجة بشوفها في التلفزيون في المسلسلات. المقابلة انتهت.